هذا السيد هذا ولا اكره واحد عند الشعب المغربي، كبير وصغير. هادو ما خاصهمش الترحيل، هادو خاصهم الاعتقال. ما كاينش حقوق الانسان هنايا، خاصهم الاعتقال. عنده غير مع السنطيحه وتخراج العينين مع الاسف، وهو النائب العام ديال حقوق الانسان اللي امر باعتقال الشباب اللي حاولوا الهجرة في الفنيدق، اللي كيامر. اش من سلطة عندك باش تامر السلطات باش تعتقل هذوك الشباب والحكم عليهم وتقول عليهم بانهم عصابه؟ واش 4000 شاب كلهم عصابه؟ واش دوك الاطفال عصابه؟ مع الاسف بحالك انت هما اللي كيخرجوا على هاد الشباب وعلى هاد الوليدات هادو وكيامروا بالاعتقال ديالهم. انا بغيت غير نعرف اشنو هي السلطة وشكون هي السلطة اللي عطاتك باش تامر بالاعتقال. واش انت commissaire؟ واش انت ضابط؟ واش انت شنو انت باش تامر بالاعتقال ديالهم؟ واللي هاد القضية خصك تحاسب عليها، لانك هنا كتنتحل واحد الصفة اللي ماشي هي ديالك، لانك انت النائب العام ديال حقوق الانسان، وهذا المنصب صراحة اللي راك ما كتستاهلوش، خصك تقدم.